دستور يا صاحب الزمان، مدد يا رجال الله. السلام عليكم أيها المؤمنون والمسلمون. الحمد لله الذي أدركنا شهر رجب المرجب، شهر الله، فليكن مبارك عليكم على عالم الإسلام، بالأخص أهل مصر عصمه الله من كل الفتن. عبد ضعيف جاء في بالي أن أخاطب أهل مصر، مسلمي أهل مصر، السلام عليكم يا أهل مصر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكبر البلدان، أكبر بلد في بلدان الإسلام وأقواهم مصر، مصر المحروسة، محروسة من عهد النبي عليه الصلاة والسلام إلى عهدنا هذا. هم متمسكون مؤمنون شاكرين الله بإنعامه لهم أن يقبلوا دين الإسلام وأن يكونوا مدافعا طول الوصول على غير المسلمين كفرة الفجرة إلى سنة 1952 كانوا مدافعين لشرع الإسلام ويعظمونه. نرجو الله أن يكونوا مدركين هذا الأمر ويرجعوا كما كانوا قبل الثورة، شيطانية كفارية جهنميين الذين هم كانوا ضد أهل الإسلام وهم سرقوا ملك فاروق من بلده واستحكموهن بوعود كاذبة. هم كانوا
أعوان شيطان. أشد عدو للإسلام هؤلاء القوم اللي قاموا بالثورة في مصر وقلبوا الأمور من الأول إلى الآخر، وجابوا مش نظام هزلة اللي هزلة الشياطين، أشد الأعداء لأهل الإسلام من مختلف الأديان، مختلف الملل، فجابوا بمواعيد كاذبة حتى وصلت الأمر اللي نحن فيه. أهل مصر شرفوا أهل الإسلام بعلمائه بملوكهم بكل شيء اللي كانوا يتصرفون باسم الإسلام. هم كانوا مجتهدين محافظة شرع المتين. ثم أيها المسلمون أهل مصر، ليلة مرجب رغائب وصل اليوم يمكن 10 أو 11 يوم، فليكن مبارك عليكم. وعليكم السلام. نرجو الله أن يكون من بعد هذا الشهر المبارك أمركم موافقا للشرع المتين. آمين. هذا أملنا. آمين. من أهل مصر. أذكركم أيها المسلمون لأن الله عز وجل يقول فذكر خطاب للنبي عليه الصلاة والسلام، تذكير مهم. من نرى الأمر ما قد حصل قبل سنة، شيطان وأعوانه قد زرع بذر كفر في البلدان، ولساته إلى الآن موجود بزرات تبع هذول شياطين القوم، وهم سم قاتل في أفكار المسلمين، وجعلهم مختلف الفئات فئة. هم يا أهل مصر أنتم عرب تفهمون عربي،
حيث قال النبي عليه الصلاة والسلام: ستفترق أمتي 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هم يا رسول الله؟ هم الذين اللي أنا وأصحابي عليه، الذين هم معي ومع أصحابي. صراحة الباقي أهل الفساد أهل النار. فليكن مبارك على أهل مصر رجب مرجب، شهر الله جل وعلا. وأرى الأمر أن الناس يجادلون أو يقاتلون أو يصارعون مع بعضهم لتنصيب رئيس الجمهورية. جاءني خاطر أن أقول: يا هل ترى هذا رئيس رئاسة الجمهورية جاي هذا الأمر من رئيس الجمهورية السماوات. يا أهل مصر، هل تظنون أنه رب السماء هو رئيس جمهورية أو هو سلطان الله جل وعلا، سلطان المطلق، حق، ملك الملوك، حق، خالق الأكوان، هو واحد منتخب؟ حاشا. من أين جبت هذا رئيس الجمهورية؟ تو عليكم، هل يدافع أن يكون بمصر رئيس الجمهورية؟ حاشا، ما ينجح أبدا إلا بده ملك يملك أرض ويحكم بما أمر الله جل وعلا. هذا كفايتنا. النصيحة للكل أنه لو أمرهم بتنصيب بانتخاب رئيس الجمهورية، هذا من السماء، من رئيس الجمهورية في السماء، نقبل. لكن السماوات سلطان فيه، مش جمهورية، مش منتخب. هذول الأشياء اللي هزلت الكفرة الفجرة، عيب عليهم، عيب على أهل العلم بمصر، حيث ما يشرع لهم هذا الأمر في السماء أمرهم سلطان السماوات والأراضين. كيف أنتم تجيبوا تجادلون من شان تنصيب رئيس الجمهورية؟ عيب عليكم يا أهل مصر، عيب عليكم. مش مرة، 70 مرة. فارجعوا إلى شريعة الله. آمين. فليكن عندكم ملك متابع لخليفة اللي هو على
الوصول من حضرة الرسالة من شريف نعم. إلى شريف إلى شريف، وأمر بقي عند ملك وذو جلالة الملك عبد الله، وآخر نسل النبي. واجب على المسلمين طاعته، ما أن يعامله لأنه هو حامل علم الإسلام، بده يحمل إلى ظهور المهدي عليه السلام. آمين. أيها العلماء بمصر عربياته قليل، لكن من القليل أنتم تفهموا كثيرا. بس هذا العبد الفقير ضعيف يذكركم، لأن الله أمر جل وعلا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إذا على الخطأ جزائي من الله ومنكم، إذا أصبت فالله جل وعلا راض مني ورسوله عليه الصلاة والسلام. أيها العلماء مصر أهل العلم، أيها المؤمنون اتركوا ولا تفرقوا. الله جل وعلا يذكركم أيها الناس: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. كيف أنتم تعملوا فرق في مصر ما عندكم دين إيمان شرف وناموس؟ كيف تردوا أمر الله حيث يقول جل من قائل: ولا تفرقوا. إذا ما سمعتم الله بده يربيكم تربية هذه ما وقعت قبل مثله. هذا الخطاب اللي وارد في قلبي قلب عبد ضعيف، وأمي كذلك. أنتم العلماء، لكن ويل للعلماء الذين هم يخالفون أمر الله. يشد العذاب يوم العلماء يوم القيامة للعلماء. أيها العلماء احفظوا شرفكم، بينوا الحقائق، فارجعوا إلى شرع المتين، اتركوا حق جمهورية ما فيه. قد أحذركم خذوا خزركم، وإلا إن عذاب الله شديد، إن بطش ربك لشديد. بده يربيكم يمهوكم، ما يترك ولا واحد جاي يقرب حد بطش من رب السماوات والأرض. أيها عامة أهل مصر، لا تنغروا بهؤلاء القوم، لساتهم هم أذناب هذول الكفرة الفجرة، حتى ما يتوحدوا، حتى ما يصل أهل الإسلام قوة. بده يصل
جاء الوقت اللي بده يصل مهدي عليه السلام وبطشه شديد لأنه بطشه بطش من بطش الله فمن الله التوفيق. أنا ضعيف تعبت يا ربي اعف عنا واغفر لنا وارحمنا ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيلك يا رب يا ربنا يا ربنا ويل لنا إذا ما سمعنا أمرك يا ربنا توبة يا ربي توبة يا ربي توبة يا نجبا مصر يا نكبا يا بللا تداركوا أمر المسلمين بمصر يا رجال الله يا رجال الله أبشينا أرازل الناس أمان الأمان الأمان واعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا ربنا يا ربنا يا رب يا سيد الأولين والآخرين يا حبيب الله يا رسول الله رجعنا إليك ابعث لنا يا رسول الله من يرتب الأمور من ينظم الأمور ابعث لنا مهدي عليه السلام ملكا عادلا آمين اطلبوه مهدي عليه السلام آمين لا تكاثروا كلام على مهدي عليه السلام ينزل عليكم بطش من السماء فورا حتى ما يدركوا من هؤلاء القوم اللي يأتي على ضد على هذا الكلام ما أظن يدركوا رمضان مبارك أو عيد مبارك آمين توبة يا ربي قد بلغت ما أوتيت في قلبي عفو يا رسول الله توبة يا رسول الله ey Rabbul İzzet ve Azame kadir mutlaksın biz aciz kaldık muktedir olan kullar bize yolla ya Rabbi ol Habibi Ekrem'i hürmeti ve bi hürmetil Fatiha tübna ve cana ileyk ya Rabbi هذا عربيتي من يفهم أذنت لهم للسامعين أن يصححوا ويرتبوا ويقدموا للمسلمين آمين فجزاهم الله كل الخير بالأخص الشيخ أزهر الشريف وصائر علماؤنا اللي نحن نبوس أياديهم إذا أمكن رجلهم كمان أنا أبوس لأنهم أهل العلم موقرين معززين الله أكبر توبة يا ربي فاتحة كل الجمهوريات أفلسوا خلاص بده يرجع الأمر للملوك بإذن الله بأمر الله آمين ما يمكن أي قوة
يستقبلهم أو يردهم، بده يكون نفس الشيء في بلدان الإسلام جميعا. آمين. أيدوا ملك أردن الذي هو من نسل النبي آخر غصن، فنحن بايعناه لأنه هو يمثل شجرة النبي عليه الصلاة والسلام إلى يومنا، وهذا يومنا يوم عهد المهدي عليه السلام. الله يعطيه قوة آمين. والشرف آمين. والعزة آمين. حتى يحمل مسؤولية عظيمة أيده الله، آمين. أكرمه الله، آمين. عظمه الله آمين. بجاه نبيه عليه الصلاة والسلام. فارجعوا بايعوه، الذين هم ما يبايعونه يبايعون الشيطان، عاقبتهم ويل. أذكركم فاذكروني أذكركم الله جل وعلا. الله سبحان يا رب، سلطان يا رب. لست رئيس الجمهورية، حاشا يا رب، أنت رئيس الجمهورية، حاشا. سلطان سلطان. يا أهل العلم كيف تقول الله رئيس الجمهورية في السماوات؟ حاشا. سلطان. سلطان. سلطان الكونين لبسوا أن يكون سلطان الكونين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فارجعوا له، اسمعوا له، تنجوا وتتشرفوا. الله يلبسكم هيبة شرف دنيا أخرى. آمين. سلوا السيوف على ضد أهل الإسلام. فاتحة. مرحبا أهل مصر. لا تزعلوا مني، لا. بعدين بطش ربك لشديد. خالف النفس والهوى، خالف النفس والهوى. تفهموا أهل العلم. ما شاء الله، ما شاء الله. أنا فرحان أن أهل مصر رضيوا بخطاب هذا. الله. اللي ما يرضوا بخطاب هذا ما يدركون شهر رمضان. هذا تعزير نعم له. فاتحة. قلبي ملان، لكن حالي ضعيف يا أهل مصر. جدي من مصر كمان، من يوسف باشا سروقي. يوسف باشا سروقي جدي اسكندرية. نعم. أنا أتشرف أن أقول لي أنه أنا من أهل مصر الذين هم أهل العلم والوقار والقوة والمتانة، علو الهمة عندهم. الله أكبر.
الله اختار الله جل وعلا سيدنا يوسف أن يكون ملكا لهم مش جمهور رئيس. استحيوا نعم حق. يا أهل مصر، سيدنا يوسف أخذ من فرعون ما أحسن لأهل مصر، أحسن الإحسان. سيدنا يوسف استحيوا يا أهل مصر حياة. اختار الله عز وجل سيدنا يوسف أن يكون ملكا عليكم، مش منتخب رئيس الجمهورية. أي تذكروا، استيقظوا يا أهل مصر، يا علماؤنا، ويل لكم إذا استيقظتم. فاتحة. نعم البلدان، نعم البلدان عندكم. أنا أحب مصر نشان إيش؟ ما شاء الله، عندهم مواعيد، عندهم إكرام، عندهم أصالة والرسالة، هم قوة إصالة أصالة. عندكم مروءة عندكم. الله جل وعلا يختاركم. يا ويل لمن ينكر، ويا فوز لمن يصدق، فوزا عظيما. تعالوا للحق فاقبلوا وكونوا مدافعين للحق. مدافع، دفاعكم للحق مش دفاع الباطل. نعوذ بالله، نعوذ بالله. الله يرضى عليكم، الله يفتح عليكم يا أهل مصر. آمين. لا تزعلوا مني، حاشا. أنا عبد ضعيف، لكن ما يعرف أحد لأحد قدره عند ربه. حق. صحيح كلامي مش كلامي، فبلغوا لعباد الله شكرا. ما بين المشارق والمغارب. سبحان الله، سلطان الله، her derman Allah. سبحان الله، سلطان الله. أدركونا رجال الله. آمين. أدركونا رجال الله. آمين. أدركونا رجال الله. أدركونا يا صاحب الزمان. فاتحة. جزاكم الله عنا كل الخير. صلي ركعتين لهذا التبليغ. اجعلنا يا ربي في حرزك وحفظك بأمانك من شر الشياطين. آمين. آمين. ومن عذاب النار يوم القيامة. آمين. فاتحة.